مرحبا يا الولاد. l'exercice هذا باش نشوفوا فيه la résonance de charge et la résonance d'intensité. شوفوا l'énoncé مع بعضنا. On se propose d'étudier simultanément la résonance d'intensité et la résonance de charge d'un circuit formé par un condensateur de capacité C, un résisteur de résistance R égale 30 Ohm et une bobine d'inductance L égale 0,1 Henri et de résistance petit r associée en série avec un générateur délivrant une tension sinusoïdale U de T égale U max sinus de pi NT avec N réglable. Pour faire cette étude, on visualise sur un oscilloscope bicourbe la tension UC de T sur la voie Y1 et UR de T sur la voie Y2. Première question, schématiser le montage et préciser les connexions nécessaires avec l'oscilloscope. الولاد باش نشوفوا اليو سي واليو ار راك لازم الماس تبدا في الوسط دونك نخرجوا لهنا الولاد هذه يو سي باش نشوفوها على الفوا ايكغيك 1 وهذه يو ار باش نشوفوها على الفوا ايكغيك 2 اما شفتوا الولاد كي ناخذ السونس هذه يو سي وهذه يو ار احنا ديما نشوفوا من الماس للفوا معناها هذه نشوفها مريقله بينما هذه باش نشوفها انفيرسي هكا علاش لهنا يلزمني نزيد انفيرسيون. Deuxième question, on fait varier la fréquence N, on prélève EC max aux bornes du condensateur et ER max aux bornes du résisteur, ce qui permet de tracer les courbes Q max en fonction de N et IM égale G de N de la figure suivante. Les deux courbes. Alors, سؤال, identifier parmi les courbes C1 et C2 celle qui correspond à QM égale F de N, justifier la réponse. الإجابة الأولاد سهلة تعرفوا أنه توا في الكور شفتوا أنه الريزونانس دو شارج ديما سو برودوي avant la résonance d'intensité وبالتالي شفتوا الكور الأولاد توصل البيك نتاعها الأول هذه اللي الأولاد قبل هذه هاك علاش دونك مالا C1 هي اللي تمثل QM en fonction de N و C2 تمثل IM en fonction de N. Question B. Déduire la fréquence propre de l'oscillateur et la fréquence N1 à la résonance de charge. La fréquence propre l'ولاد نتحصلوا عليها متعرف résonance d'intensité se produit lorsque N égale N0 هكا نجم نقراها لهنا الولاد 210 بينما la résonance de charge أو لهنا lorsque QM est maximal تجينا 205 Hz. Question 3. Donnez l'expression de IM en fonction de UM grand R petit r oméga L et C. وبعد quatrièmement on déduire celle de QM. Donnez l'ولاد هكا نحطوا l'expression directement. لو كان قال لي établir نصوروا construction de Fresnel n'importe معناها quelle construction وهكا نعملوا بيتاغور ونخرجوا ياما اما وقت يقول لي donner l'expression نحطها طول داكوردو. الولاد هذه الاكسبرسيون تاع اليو ام نكونوا حافظينها. بالنسبه للكيو ام كيفاش نطلعوها الولاد ماذا بينا نبينوها. كيفاش نبينوها الولاد سهله برشا هكا ننطلقوا الولاد من القاعده نتاعنا اللي هي شنو اي ايجال ديريفي دو كيو بارابور او طون كي نعملوا دونك اي هذيش مش تعطينا اي ام والديريفي الولاد نتاع كيو نعرفوها الولاد اللي هي تعطينا اوميغا كيو ام. تذكروا القاعده هذه الولاد منها هي هكا نجموا نخرجوا كيو ام ايجال دونك اي ام سور اوميغا كيف نذكروها القاعده هذه وماذا بينا هكا الولاد لهنا نبينوها. دونك ناخذ الاكسبرسيون تاع الاي ام الولاد ونزيدوا نقسموها على اوميغا مش تعطينا هاو الولاد ناخذ دونك الاي ام كما قلنا هذه اي ام وهذه الاوميغا نتاعنا وبعدش ندخلوا الاوميغا لداخل دونك تولينا اوميغا هكا دونك كاري لهنا واوميغا هذه تدخل هنا كاينه دونك تحت ولا داخل البارونتيز هذه تدخل في شكل اوميغا هكا علاش ولينا 1 sur c moins l اوميغا au carré bien sûr le tout au carré donc هذه l'expression de QM. Alors cinquièmement à montrer qu'à la résonance de charge on a N1 carré égale N0 carré moins grand R plus petit r au carré sur 8 pi carré L carré. كيفاش نعملوا ديمونستراسيون الاولاد نعرفوا اللي à la résonance de charge QM est maximal معناها الراسين هذه لازم تكون مينيمال وباش تكون الراسين مينيمال معناها الفونكسيون هذه الداخلانيه الكل نعملوا الديريفي نتاعها ونحطوها ايجال زيرو عباره الاولاد باش نلوجوا ان اكستريمون نشوفوا راه شنو تعطينا. هكا الاولاد ننطلقوا من كما قلنا ريزونانس دو شارج دونك نكتبوا الكلام هذا الكل معناها ديريفي الدخلاني هذا باش نسموه فونكسيون دو اوميغا دونك اف بريم دو اوميغا ايكال زيرو. كي نعملوا ديريفي الاولاد شفتوا هذه تولينا 2 اوميغا فوا هذه هكا تبقى كاري وهذه الاولاد نطبقوا عليها القاعده نتاع اف على بويسونس ان دونك هذه 2 لبرا وهذه كي نعملوا الديريفي نتاع الدخلاني باش تعطينا موان 2 زل اوميغا ونعاودوا الفونكسيون تاعنا على بويسونس 1 معناها 1 سور سي موان ال اوميغا كاري الور ايكال زيرو. عندي 2 اوميغا لهنا و 2 اوميغا لهنا نجم نخرجها لبرا اش تبقى لنا تبقى لنا جراند ار بلس بيتي ار او كاري وهنا الاولاد moins 2L fois 1 sur C معناها moins 2L sur C وعندي moins 2L في هذه كل دونك شولينا plus 2L au carré اوميغا كاري هذه كلها ايجال زيرو. بون نسميها الاولاد 1. بالطبيعه تعرفوا الاولاد اللي الاوميغا ديفيرون دو زيرو معناها لو كان هذه الاولاد مالا الناحيه معناها هذا الكل باش يجي ايجال زيرو اش نعمل الاولاد باش نقسمها الكل الاولاد على 2L كي نقسموها على 2L au carré نقسموها على 2L au carré هذه اللي تولد باش تبقى لنا اوميغا كاري هذه باش نقسم على 2 ال او كاري 2 مع 2 تنحى باش تبقى لنا 1 سور ال سي اللي هي شنو الولاد 1 سور ال سي اللي هي اوميغا 0 كاري وهذه جراند ار بلس بوتيت ار او كاري سور 2 ال او كاري.
هكا علاش كان تلاحظوا لهنا الاولاد شفتوا هكا دونك الاوميغا ديفيرون دو زيرو دونك نعملوا 1 sur 2L au carré qu'est-ce que ça va donner grand R plus petit r au carré sur 2L carré هذه كيما قلنا باش تبقى لنا 1 sur LC اللي هي اوميغا 0 كاري بلس اوميغا كاري دونك نخرجوا هذه خلوا هذه لهنا الاولاد نهزوا هذه هنا باش لنا اوميغا 0 كاري وهذه موان grand R plus petit r ريتوا الاولاد هذه كاري sur 2L au carré نعرفوا الاولاد اللي الاوميغا هي 2 بي ان والاوميغا 0 هي 2 بي ان 0 دونك مالا هكا باش تعطينا نوصلوا للنتيجه نتاعنا اللي هي ان 1 كاري ايكال ان 0 كاري موان غران ار بلس بيتي ار او كاري سور 8 بي كاري ال كاري شفتوا الاولاد هذا يدل على انه ان 1 انفيريور ا ان 0 وهكا علاش نقولوا الاولاد ديما لا ريزونانس دو شارج سو برودوي افون لا ريزونانس d'intensité. السؤال اللي بعده ديدوير لا ريزيستانس بوتيت ار هكا الاولاد باش نخرجوها من هنا عندنا ان 1 وعندنا ان 0 وعندنا كل شيء دونك باش نخرجوها من الترم هذايا هاو الاولاد هذه نجيبوها من هنا وهذه نجيبوها من هنا تعطينا ان 0 كاري موان ان 1 كاري وبعد ولاد باش نعملوا نضرب هذه الكل في 8 بي كاري ال كاري بالي كاري باش نحي دونك الكاري نعمل راسين نتاع هذه ونحي منها جراند ار تعطينا مالا بوتيت ار هاو ولاد المالا ليكسبرسيون تاعنا كي نعوضوا الاعداد تعطينا 10 48 نجموا ناخذوا ولا 10.4 ولا 10.5 بون صح داكوردو اما هكاك هذاك الكالكول ولاد اللي تعطيو لنا كالكولاتريس كيسيون سي كالكولي الور لا كاباسيتي سي منين باش نجيبوها الاولاد الكاباسيتي سي نعرفوا لي الان 0 الاولاد هي 1 sur 2 بي راسين دو ال سي منها هي نخرجوا سي ايكال هاو الاولاد هذه ان 0 نعملوا الكاري وبعدين نطلعوا السي دونك ونعملوا كالكول كل شيء عندنا دونك تعطينا 5.7 10 6 فراد والا 5.74 10 6 فراد كيسيون دي déterminer la valeur R totale limite à partir de laquelle le phénomène de résonance de charge n'est plus réalisable. كيفاش نخدموه الاولاد؟ ريتوا الاولاد احنا قلنا الفينومين دو ريزونانس دو شارج est obtenu lorsque n1 carré égale n0 carré moins هذه الاولاد نجم نسميها R توتال او كاري sur 8 بي كاري ال كاري معناها بلغه اخرى شفتوا الترم هذا لازم يبقى بوزيتيف ما يلزمش نكبر هذه برشا خاطر نكبروها برشا باش تولينا نيجاتيف وتولينا حاجه كاري نيجاتيف دونك معناها امبوسيبل دونك مالا le phénomène de la résonance de charge est réalisable tant que N1 هذه كاري ديما بوزيتيف. الولاد وصلنا لهذه معناها كما قلنا يلزم N1 كاري تكون بوزيتيف معناها هذه كلها لازمها تكون بوزيتيف نهزوا هذه من هنا دونك تعطينا R توتال كاري sur 8 بي كاري L كاري لازم تجي inférieur à N0 كاري وبعد هكا دونك نخلوا RT كاري وبعدش نعملوا الراسين دونك تعطينا هذه R توتال ليميت اللي هي 186.6 أو. Question 6 déterminer graphiquement IM à la résonance d'intensité et QM à la résonance de charge, déduire la tension maximale Umax. كيفاش نخرجوها من الولاد؟ هكا اي ام نجم نقراها ديريكتومون من الكورب 7.7 وهكا لهنا الولاد عندي 10 2 امبير. كيو ام نجم نقراها كيف طول هكا الولاد كان تلاحظوا لهنا كاينه هذه 10 5 المربع دونك عندنا 1 2 3 4 5 6 دونك 6 10 5 كولون. وكيفاش نخرجوا الولاد يو ام؟ نعرفوا على ريزونانس دانتونسيتي اليو ماكس هي جراند ار بلس بوتيت ار فوا اي ام دونك نعملوا كالكول تعطينا يو ماكس. هاو الكلام الاولاد اللي كنا نقولوا فيه الكل اي ام ايكال كيو ام ايكال وعندنا على ريزونانس دانتونسيتي يو ام ايكال دونك جراند ار بلس بوتيت ار فوا اي ام كي نعملوا كالكول تعطينا 3.12 فولت. فوالا ان شاء الله تكونوا الاولاد استفدتوا من الاكزرسيس هذا. الى اللقاء شوفوا لي فيديو الباقيين.